اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم. اليوم راح اسوي لكم شوربة العدس. هاي عندنا بصل واحد، حباية مثرومة ناعم، تنحمي زين. ندير عليها التوابل، ملعقة كركم، ملعقة ماجي مال دجاج، عندنا العدس كوب ونص مغسول ناعم منقع، وعندنا هاي الشعرية بنات. هسه نظل نحمس بيه، نحمس بيه تماما. ملعقة ملح، فلفل أبيض، نحمس العدس. نحمس هسه. نخليها تحمس بنات، نخليها تحمس زين. يعني انا اقول للاطفال تصلح. اكمل وارجع لكم.